بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مشاهدينا المحترمين على اليوتيوب، بتمنى حضراتكم لايك وشير ونشترك في القناه عشان يوصلكم كل جديد، ونصلي على النبي في الكومنتات عشان كلنا والثواب. فضل وليس امر نشترك في القناه بعد اذن حضراتكم. منتخبنا الوطني، المنتخب الاول، منتخب كابتن حسام حسن. طبعا وقعنا مع مجموعه، يعني محدش يقول يا جماعه مجموعه سهله. مفيش حاجه اسمها مجموعه سهله في كاس العالم. كل المنتخبات اللي موجوده في كاس العالم منتخبات قويه، لان ده كاس العالم. تمام. فالمجموعة اللي احنا موجودين فيها هي مجموعة متوافقة، مجموعة متوازنة، مجموعة معقولة بالنسبة لمنتخب مصر، مجموعة مناسبة. فدي مجموعة مناسبة، مش مجموعة سهلة. مفيش حاجة اسمها مجموعة سهلة في كأس العالم. تمام. احنا معانا بلجيكا، معانا ايران، معانا نيوزيلندا. فان شاء الله بإذن الله الكابتن حسام حسن يعني اعطى يعني تفاؤل للمنتخب، يعني للشعب المصري، بان هو يعني ايه ابتسم هو والكابتن ابراهيم حسن في اثناء القرعه. يعني لما عرف طبعا بالمجموعه بتاع منتخب مصر. فان شاء الله باذن الله يعني التوفيق يكون معانا، ونقدر نصعد من المجموعه دي. تمام. لان يعني اي حاجه غير الصعود، اي نتيجه غير الصعود من المجموعه دي هي بمثابه فضيحه، مش كارثه. مش بس كارثه، لا دي فضيحه. تمام. فكل توفيق لمنتخبنا الوطني ان شاء الله باذن الله. يعني انت لو يعني هزمت من بلجيكا تمام، ولكن نيوزيلندا وايران بقى انت تتعامل معاهم بقى. انت تتعامل معاهم تكسب مباراة، مش بقول لك تكسب كذا يعني تكسب منتخب بعيد، لا. يعني ايه، الماتشين دول انت بقى تتعامل فيهم، تكسب مباراة وتعادل مباراة. تمام. ولو قدرت تتعادل مع بلجيكا يبقى انت كده عملت المستحيل. تمام. وان شاء الله مفيش مستحيل على منتخب مصر. فانت يعني باذن الله تكسب مباراه وتتعادل مباراه، يعني ان شاء الله بنسبه كبيره جدا انت كده صعدت. تمام. بلجيكا تصعد اول، انت تصعد تاني. فان شاء الله باذن الله كل توفيق لمنتخب مصر. ان شاء الله باذن الله يقدر يفرحنا في كاس العالم. ويا كابتن حسام، مش انا اللي هقولك، انت لو فزت مباراه في كاس العالم هتتكتب في التاريخ ان انت يعني الكابتن حسام حسن اول مدرب يعني يفوز بمنتخب مصر في كأس العالم. تمام. ده غير كمان ان انت لو صعدت من المجموعات فده انت كده يعني بتكتب اسمك بأحرف من ذهب، ودخلت التاريخ من اوسع ابوابه كمدير فني، مش كلاعب. كلاعب طبعا محدش يختلف عليك، ولكن انا بتكلم كمدير فني. كل توفيق ان شاء الله لمنتخب مصر بإذن الله في كأس العالم. السلام عليكم.